الله أحسن الجزاء عنا وعن جميع المسلمين على هذه التلاوة المباركة العطرة المعمورة بالصوت العطر والإيمان بالقرآن الكريم. الآن تلاوة، فليتقدم فضيلة الشيخ المقري محمد أحمد الجوهري حفظه الله، فليتفضل مشكورا معجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. نعم يا شيخ ما شاء الله. آواز سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. نعم يا شيخ ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول نعم يا شيخ. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
الله في الذين خلوا من قبل وكان وكفى بالله حسيبا الذين يبلغون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم कारी अहमद अल-जौहरी كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كل
اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا اذكروا الله كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين تحيتهم تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودعهم وتوكل على وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وكفى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى
وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى قد صدق الله